بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته أجمعين، وعلى التابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناتي على خطى العارفين بالله. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتعرف على كيف يخفي الله أولياءه الصالحين بين الناس، فتابعوا معي. اللهم لتبقى وعليها ألقى، نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. إن من أعظم أسرار التدبير الإلهي في هذه الحياة أن يخفي الله تعالى أولياءه الصالحين بين خلقه، فلا يعرفون بالألقاب الباهية، ولا تزين لهم الدنيا بزخارفها، بل يمشون في الأسواق كسائر الناس، ويخفون طاعاتهم كما يخفون معاصيهم، فتتعطش القلوب إلى لقائهم دون أن تدري أين هم، وتتمنى رؤيتهم دون أن تدرك أن أحدهم قد مر بها مرورا عابرا. ولقد بين لنا الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم مكانة أوليائه، فقال سبحانه وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. فلم يجعل الولاية لمن يرفعون أصواتهم بالادعاء، ولا لمن يلبسون ثوب القداسة على العلن، بل جعلها لمن اجتمع فيهم الإيمان والتقوى، وهما عملان قلبيان لا يراهما إلا الله سبحانه وتعالى. ومن سنن الله في خلقه أن يخفي أولياءه تحت ستار من التواضع والبساطة، فكم من عبد ذليل في عيل نفسه عظيم في عين ربه، وكم من إنسان يحسبه الناس من عامة الناس، وهو عند الله من خواص خلقه. قال أحد السلف الصالح: لو عرفتم حقا من هم أولياء الله لاتخذتم تراب مشيهم ولغسلتم به وجوهكم. ومع ذلك فإن الله يحجبهم عن الأنظار، لا لينقص من شأنهم، بل ليحميهم من الرياء ويحفظ عليهم إخلاصهم وإيمانهم. فالولي الحقيقي لا يطلب شهرة، ولا يحب أن يشار إليه بالإعجاب، بل يخشى أن يكشف سره فيفسد عمله. وقد قال الحسن البصري رحمة الله ورضوانه عليه: إن من علامة إخفاء الله لعبده أن يظهر له الذنوب ويخفي عنه الحسنات، فتراه دائم الخوف من نفسه، مشفقا على قلبه، حريصا على ستره، لا يرى لنفسه فضلا، بل يرى نفسه أدنى الخلق. ولله حكمة بالغة في إخفاء أوليائه، منها أذكر أولا حماية الإخلاص، فإن الشهرة تدخل الشيطان من باب الرياء، والولي إذا عرف تغيرت نظرات الناس إليه، فربما دفعه ذلك ولو من غير قصد إلى حب المدح، فينقضي إخلاصه. ثانيا اختبار للعباد، فلو ظهر الأولياء جليا لآمن بهم الناس إكراها، لكن الله سبحانه وتعالى يريد الإيمان اختياريا، والولاء لله لا للبشر، فالناس يختبرون هل يعبدون الله لذاته أم يتبعون من يظهرون الكرامات. ثالثا الحفاظ على توازن الكون، فإن وجود هؤلاء الأخفياء كما ورد في بعض الآثار سبب في دفع البلاء عن أهل الأرض. قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يدفع بهم البلاء عن أهل الأرض، والحديث رواه الطبراني. ولو عرفوا لطالهم أذى الجاهلين أو طمع الطامعين، فاختل هذا التوازن. رابعا التربية الروحية للمؤمنين، فالمؤمن لا يعلق قلبه بشخص مهما على شأنه، بل يجعل ولاءه لله تعالى وحده. وإخفاء الأولياء يعلم الناس أن يبحثوا عن الخير في الأعمال وليس في الأشخاص.
وأولياء الله الصالحين قد لا يعرفون بأسمائهم أو صورتهم، لكن تعرف آثارهم في مجتمعهم. فتجد الولي حيث يحتاج لا حيث يمدح، ويصلح ذات البين ولا يثير الفتن، يحب في الله ويبغض في الله لكن بغير تعال، يحسن إلى من أساء إليه ويغفر لمن ظلمه، لا يظهر زهده لكنه لا يحب الدنيا ولا ما فيها. إذا تكلم كان كلامه نافعا، وإذا سكت كان سكوته حكمة. وقد قال الإمام الجنيد رحمة الله ورضوانه عليه: الولي من غاب عن نفسه في شهود ربه، أي أنه نسي ذاته في حبه لربه، فلم يعد يرى لنفسه شيئا يستحق عليه مدحا أو ثناء. ومن أراد أن يجد وليا فليبدأ بنفسه، ليصلح نيته وليخلص عمله وليخفي طاعته كما يخفي معصيته، فإن من سلك طريق الإخلاص والتقوى أصبح من أولياء الله الصالحين حتى لو لم يعرفه أحد. قال ابن عطاء الله السكندري: من علامة القبول أن يسترك الله بطاعتك كما سترك بمعصيتك. فلا تغتر بمن يظهر الزهد على المنابر، ولا تزدري من يعمل في صمت بين الناس، فقد يكون ذلك الصامت هو الولي الذي يرفع به البلاء وتفتح به الرزق وتستجاب به الدعوات. وختاما لهذه الحلقة، اعلموا إخوتي في الله أن الله سبحانه وتعالى يخفي أولياءه كما يخفي رحمته، وكما يخفي ليله في نهاره ونهاره في ليله، وهم رغم إخفائهم نجوم هداية في ظلمات الفتن، وأنهار رحمة في صحار القسوة. فلا تطلب أن تراهم، ولكن اطلب أن تكون منهم، فما أقرب الولي منك وأنت لا تدري، وما أقربك أن تكون وليا وأنت لا تشعر. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. أمل من الله أن أكون قد أفدتكم بخصوص هذا الموضوع. أشكر لكم متابعتكم وحسن إصغائكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربانيا يتجلى بسجايا